كنت بغش في امتحان الرسم، بقول لك والله العظيم هو في بغش ايه يا جماعه؟ بغش. وبفرض نفسي وبغني بس ما بعرفش اغني. انا في بقول ياسمين. لكم، انا بقول لكم الحاجات الحقيقيه اللي عمري ما قلتها لحد، لا، كلها لا، حاجات تكسف. طب اقول لكم على حاجه تانية. ايه تاني؟ ما بعرف. رقصت فلامينجو بس ما بعرفش ارقص. كنت برقص. ما تهزريش والله. ومن هنا ورايح اي فيلم هخشه هرقص لا، كنت برقص. وهغني وغصب عني اسمعوا. هرقص. البحر والطاقة الحلوة. بس كده. نحب نشكر مصيف راس الحكمة إن هم وفروا لنا المكان ده عشان نصور فيه. يا جماعه سيزون 2 مليان مفاجآت، واحنا قررنا نطلع بره الاستوديو ونروح على البحر، فنعمل لكم سامر اديشن مع ناس مميزين جدا. بس الحقيقه احنا كنا طالبين من واحده صديقه ممثله راقصه مغنيه بارعه في كل مجالات الفن والرياضه، بتلعب هاندبول طبعا، حاجات كده يعني، في قصص كتير قوي هنسمعها النهارده. بس الحقيقه بعد ما كلمناها على سنيه مصريه جت في شكل مكسيكي. ياسمين ياسمين المكسيكيه. ياسمين المكسيكيه. حلو قوي اللبس، خطير. انا دايما انا دايما مكسيكيه، انا دايما، والحلقه تحفه، وساعات هنديه. شفتش انت الفيرجن الهندي؟ وساعات ست البلد، والله العظيم بنت ساعات البلد، ساعات ست بيت خالص خالص. وفي جو ساحلي رائع من الهدوم الفضفاضه على الضفاير، على القبعه. هي القبعه الافريقيه اللي عامله شغل جامد. قبعه ياسمين نونيس، اليخاندرو نونيس. ياسمين اليخاندرو. ياسمين اليخاندرو بنت الحاج اليخاندرو. والمفاجاه يا جماعه ان احنا في برشلونه اصلا. ايوه مش في الساحل الشمالي خالص، مش في المصيف. هنتبسط النهارده في حلقتنا جدا، وهنضحك وهنهزر، واحتمال نخش في حته جد، مش متاكد. هنعيط يعني؟ لا احنا لا ما بنعيطش. احنا اتفه من كده بكتير يا ياسمين يعني. اظن عشان كده انت جيتي، عشان عارفه ان القعده هتبقى لايت وكده. يعني مش انت عارف انا ما بحبش اطلع في برامج كتير. انا بطلع لما يبقى عندي شغلانه اطلع اتكلم عنها. حلو. علشان يعني حاجاتي انا، حياتي انا كلها يا اما حاجات عبيطه جدا يا اما مقاسي جدا، ما فيش في النص. المفاجاه بقى ان احنا غالبا النهارده مش هنتكلم عن الاعمال قوي او عن الشغل قوي. هنتكلم اكتر عن ياسمين رئيس الحته اللي الناس ممكن ما تبقاش عارفاها. اتفقنا. ماشي، نبتدي. جاهز يا من؟ جاهز بورن ريدي. جاهز. انت قاعد قدام القمر ده وعادي كده قاعد، ايه ده البرود اللي انت فيه ده؟ ثبات انفعالي يا ابني. بقول لك يا ابني ثبات انفعالي وانت بتتكلم. ايه ده يلا انت اخويا يلا. مفيش، ما عندوش يا اخويا يلا. يلا بينا. صيفك بيبقى عامل ازاي؟ لا انا كنت بصيف، بشتغل او بروح الجونه، ومش عارفه ليه كنت بحب الجونه حتى في الصيف. وبعدين يمكن الصيف اللي فات ابتديت اجي الساحل. الصيف اللي فات جيت اسبوعين، الصيف ده اكتر شويه. ابتديت تقتنعي يعني؟ بقى انا عندي اصلي انا عندي حد يعني بقى عنده صحاب، عندي ابني، فبقينا لازم نيجي عشان يشوف صحابه، علشان الحياه اختلفت. فابنك ساحلاوي وانتي جوني، صحابه بيجوا، فخلاص بقى لازم اجي عشان يشوف صحابه. انا في نفس حتتك بالظبط بجد. عندي بنتي وكل اصحابنا بيجوا بعيالهم، فلازم بالظبط. بس انت بنتك اسمها سينا، فالمفروض انت تبقى الناحيه الثانيه. ما انا والله لو عليا اروح الناحيه الثانيه. خلي بالك احنا بنروح على حسب صحابهم بيروحوا فين. ما هم احنا عايزينهم الحياه ما بقتش في ايدك انيمور. خالص والله العظيم. الانبساط والحاجات، غير طبعا انك اكيد مبسوطه مع ابنك يعني وبابنك. بس عنده كام سنه؟ هو اللي سايق. لا هم ديفينتلي هم اللي بيسوقوا. 8. هو هيفضل سايق بيتهيألي لحد مثلا. يا باشا هو بيفضل خلاص، هو سايق. خلاص هي خلصت غالبا. اخد الرخصه لحد بقى مثلا 21 سنه مثلا كده. صح. لا لحد بقى ما يبتدي يمشي ويروح يشوف، يخرج لوحده ويشوف، يسافر لوحده ويصاحب. وهفجر اللي هيصاحبه. وتشوفي بقى تقعدي تعملي لهم تيست بقى. اما لو عندك بنت هتعملي ايه؟ تفجري اللي صاحبه ابنك؟ بحبه قوي، بخاف عليه. دي حتتي بقى دي. ما انا عندي بنت. انت عندك بنت؟ ما انا قاعد بتمرن من دلوقتي احتياطي، عشان ايه؟ بحاول اخوف اللي جاي. بتمرن حاجه اسمها جوجيتسو. ايه ده؟
هو فاهم الدنيا غلط يعني. هو فاكر ان لو حد عاكس بنته هيروح يعمله لا ويجيبه انت من مش هتعرف تسيطر خالص. ما انا عارف، بس انا بحاول احس ان انا عملت اي حاجه، بس مش اكتر. احنا بس خدنا بريك سريع عشان نجيب لك المشروب المكسيكانو ده. ايه بقى؟ لاتيه. مش مكسيكي، مش حاجه، مش جواكامولي مثلا. لا هو بيتاكل ولا بيتشرب ده؟ في المكسيك بيناموا عليه اصلا. اوكي عادي، بيعملوا بيه كل حاجه. طب تعالي نرجع بقى لزمان خالص. امتى؟ لسنه ما اتولدتي. اتولدتي هي فين؟ 95. انا كنت فاكرها 2004. 2004 دي عجبتني. 2004 احلى. عجبتني اكتر دي. احلى، جت على هواكي. اتولدتي فين؟ بص يا سيدي، انا مامتي مصريه وبابايا فلسطيني، واتولدت في الكويت. ما هو كمان اتولدت في الكويت؟ لا، انا مامتي مصريه وبابايا اردني من اصل فلسطيني. أوكي. يعني مولود وعايش طول عمره في، مش طول عمره، اتربى في فلسطين. وكانوا عايشين في الكويت، ومامتي حملت بيا، كانوا هيجيبوني في الكويت. بعد كده ماما قالت لا، انا ابني عشان ماما مصريه عايزه اجيبه في مصر. قالت ماما لازم ابني يتولد على ارض مصر. اخذت الطياره، رجعت، ولدتني، بعدها ب3 اسابيع رجعت تاني، وعشنا اول 3 سنين. بالنسبه لي انا اول 3 سنين، بالنسبه لاخويا اول 6 سنين في الكويت. ايه ده؟ اول مره في القصه السلميه. يا ابني انا مليان مفاجآت، بس انا ما بحبش كل سيزون انت ياسمين حته. انت ياسمين رئيس، انت بتقارن نفسك يا ابني عشان يقول لك الكلام ده. لا، اقعد افاجئك، هتقعد في البودكاست. كان نفسي اتولد في الكويت، تبقى متفاجئ، ما تبقاش عارف كل حاجه. طب منين من فلسطين؟ معلش الحته دي. بابايا من يافا، عشان بقى كل الفلسطينيين بقى يتفرجوا علينا بقى ويخشوا بقى في الكومنتات بقى، ده انا من الخليل وانا من يافا وانا من غزه. انت منين باباك؟ انا من الخليل. انا بابايا من يافا. الخليل دي اللي هي الصعيد، زي الصعيد مصر كده. هو النكت بتطلع عليها. ما انا عارف. انا فرحانه قوي. قال لي مره واحد خليلي وبتاع. ايوه والله. اسمع يا زلمه، بيقول لك مره واحد خليلي يعد كده. بعدين بعد الكويت بالصوت ده بالظبط. بعدين جيت هنا مصر، قعدت بقى وخلصت الجامعه، وبعدين ابتديت رحلتي المهنيه الفنيه. انا كنت عايزه ادرس اصلا تمثيل. انت كروتي بتاع 18 سنه في ثانيه. انا كنت عايزه اصلا ادرس تمثيل. كان حلمك انك تبقي ممثله من انت صغيره يعني؟ حلو. وانا صغيره، وكان نفسي ابقى بعرف اغني وارقص. انت بتعرفي تغني ما شاء الله عليك. انت دخلتي عملتيها ده، انت بكليبات وحاجات. ده انا حاطك في الفيفوريت. تيت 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 تيت. ما تدينا حته كده. هقول لك، استنى بس احكي لك حكايه اديني واحده. انا عندي عقده. انا خبطت في المايك. بص، حتى مش عارفه اتعامل مع المايك، هغني ازاي يا جماعه؟ وانا صغيره في المدرسه في الكويت، فكانوا بيختاروا الاصوات، الناس اللي هتبقى في التيم بتاع الغنى. اوكي. طلعنا كل واحد يطلع على المسرح يغني، فانا من كتر الرعب صوتي كان بيترعش. كنت خايفه ان انا صوتي يطلع وحش، فكان بيترعش. فالمدرسه او اللي كانت بتعمل التست كانت ست طيبه قوي. كان في ناس بتقعدهم كده وناس بتقعدهم كده، فاللي بتقعدهم هنا دول بتقول لهم انتوا عايزين تشربوا ينسون. فانا قعدت مع اللي عايزين يشربوا ينسون. ومن يوميها وانا بشرب ينسون. بس انت غنيتي صح؟ ما انا غنيت بالعافيه، ده بوضع اليد. يعني لما جيت اعمل الفيلم مع عمرو سلامه، فالدور الاغنيه بتاع الشيخ جاكسون. عمرو سلامه معانا في سيزون 2 على فكره. سلم لي عليه بقى، عشان انا قلت له يا عمرو. ياسمين سلم عليه. سلام كبير قوي. مربع. قلت له بص يا عمرو، لو عايزني اجي انا هغني الاغنيه. فعمرو يعني في الاول اللي هو انت مش مطربه وكده، انا ما عنديش ينسون وبتاع. فقلت له انا اسفه، انا لازم اغني، انا مش هعمل ليبسينج، انا هغني. حلو. حتى اتمرن، وهاني عادل قعد يمرني، والحمد لله عدت وسجلت الاغنيه. بعد كده الاغنيه بقى الثانيه اللي هي اللي شهرتني كمطربه. ايوه اللي هي لسه اللي هي كان في سلم ونازله وشباك. بالظبط. انا كان المفروض اطلع على السلم بس ما غنيش. بصي بصراحه فعلا بصراحه من غير معاكسه، انت حلوه في البلدي.
والله العظيم في البلدي. فاهم قصدي؟ لا فاهم قصدي. انت فاهم قصدي. بص الواد بقه يعني الست المصريه اللي هي جميل، اللي هي الاصيله اللي من الحاره، اللي هي لابسه البتاع ولفه زي الاسكندرانيه لما بيقول لك ده حلو ده. طب ما دي حلوه بقويا. انا بقول لك انت لما بتفرج عليكي ببقى اتراكت، ببقى منجذب اكتر لادوارك اللي طالعه اوكي ست مصريه اصيله عن الست الشياكه وكده. فاهم قصدي؟ انت عارف ان انا كان مش عارف اقولها صح، خايف اقول حاجه. بس انا كان عندي مشكله في الاول خالص، اول ما ابتديت وعملت عرض خاص. لو اول حاجه اول حاجه كانت عرض خاص. اول حاجه خالص. وبعد كده لما نزل لي فيلم واحد صحيح. اوكي. انا كان عندي مشكله ان انا ما كانش حد شايفني غير في التايب ده. يس. في الشكل ده. دي مشكله 90% البنت من الممثلين. الحلوه اللي شعرها قصير، الفانكي، المجنونه كده. ما كانش حد شايفني ان انا ممكن اعمل غير كده. بس انت غيرتي ده في اكس لارج والحاجات التانية. لا، اللي حصل انه لما عملت مسلسل طرف ثالث اوكي طلعت فيه دور ممرضه شعبيه. اوكي. فشافني محمد خان فعملت فتاة المصنع. فده من هنا ابتدى يقتنعوا ان انا ممكن اعمل ده وممكن اعمل ده. انت فتاة المصنع اكتر حاجه فخوره بيها؟ فتاة المصنع وفي حاجات تانية طبعا فخورة بيها، بس فتاة المصنع عنده حتة كده جوايا مختلفة ومش هتتكرر، يعني بسبب المخرج وبسبب مودي في التصوير. ان انا كنت حاسة ان انا زي الفراشة كده في اللوكيشن طول الوقت، انا مش حاسة ان انا كنت بشتغل. اوكي. يعني كانت الاجواء، وهو كان مخليني قريب من قلبك من كل النواحي يعني. قوي قوي قوي. وهي مش سهلة أصلا إن أنت تشتغل في عمل مسلسل أو فيلم وتبقى طالع منه، اللي هو مش سهل إن أنت تبقى مبسوط من وحابب كل حاجة. فاهم؟ الكرو، الطريقة، اللوكيشنز، المخرج، طريقة الكلام، الناس مع بعض، المشاهد، التكات. يعني صعب قوي. معايا قوي الإنسانيات. أيوة. وهو إنسان يعني، وكل الناس كانت كده. فأنا بيفرق معايا الحاجات دي قوي يعني. ما اعرفش، مع ان هما بيقولوا برج العذراء عملي، بس انا بحس ان انا عمليه، بس في نفس الوقت ده انا كمان ده انت برج عذراء. العذراء. هنخف ان شاء الله. المهم نرجع بقى للاغنيه. للنشأة. لا الاغنيه احنا كنا وصلنا للاغنيه وبعد كده دخلنا على موضوع تاني. الاغنيه اللي كانت في المدرسه. لا ما دي خلاص انا بشرب ينسون بقى من ساعتها. الاغنيه اللي كانت مع عمرو سلامه حطيته في الامر الواقع. وسجلت الاغنيه اللي كانت على السلم دي. انا المفروض كنت ما غنيش، كان المفروض اطلع على السلم واطلع كموديل. يعني كانوا عايزيني اطلع في الاغنيه. موديل ولا موديلز؟ موديلز تفرق طبعا. موديلز كتير تفرق مع بعض. أيوة. كده أيوة. كده أيوة. هلا بيلا. قلت لهم اغني برضو يعني، بفرض نفسي بس ده الصح. انجوي. طب انا عمال اقول لك من ساعه ما جيتي في البودكاست غني. كل ما تزنقي غني. حته كده طربيه. اصلا انا امبارح غنيت كتير، مش حاسين صوتي مبحوح. انت الكونسرت اللي كان هناك ده كان بتاعي، اللي كان في سيدي حنيش. ايوه ده انا. وانا اقول الدنيا مقلوبه هناك ليه؟ بقول الشارع واقف، الساحل كله واقف. فغنيت امبارح كتير وكده، مستنياهم يجيبوا لي ينسون. ففرضت نفسي عليهم وغنيت. وهفضل افرض نفسي في موضوع الغنى ده لحد ما اثبت نفسي. حقك. وانتي، انا بالنسبه لي انتي اثبتتي نفسك. عايز اعرف بقى النقله اللي دخلتي التمثيل ازاي؟ يعني ما كانش في حاجه اتمنى اعملها غير ان انا ابقى ممثله. انا افتكر ان كان نفسي اطلع صحفيه يعني. كنت بحب الحلم وانتي طفله كان ممثله ولا صحفيه وقلب بقى ممثله؟ ممثله. حلو. ممثله، بس يمكن صحفيه ده علشان انا كنت بحب اكتب. اوكي. يعني كانت موجوده يعني. بس ما بتعرفيش ترسمي؟ ما بعرفش ارسم. كنت بغش في امتحان الرسم، بقول لك والله العظيم بغش. ايه يا جماعه؟ بغش وبفرض نفسي وبغني، بس ما بعرفش اغني. انا بقول لكم الحاجات الحقيقيه اللي عمري ما قلتها لحد. لا حاجات تكسف. طب اقول لكم على حاجه تانية. ايه تاني؟ ما بعرف.
راقصه فلامينجو ب 17 رقص. كنت برقص. ما تهزريش والله. ومن هنا ورايح اي فيلم هخشه هرقص لا، كنت برقص. وهغني وغصب عني اسمعوا، هرقص. كنت برقص في فريق الرقص في المدرسه. بس نفس المدرسه اللي كانوا مقعدينك في الجزء اليانسون. ايوه، ما انا كان لازم اعمل اي حاجه تخليني كان لازم اعمل كل حاجه مش اي حاجه. غالبا كل حاجه. انتوا عارفين انا كنت بعزف بيانو لحد سن 10 سنين يلا يا ابني يلا. واكورديون، وكنت شاطره جدا واخده شهادات تقدير من أكورديون؟ المدرسه. وبيانو واكورديون. واو. بس لحد سن 10 سنين بس، وبطلت. ليه بقى بطلت؟ ليه بقى؟ عملت مصيبه. كان في مسابقه المدرسه داخله كلها مصايب يعني. المدرسه داخله مسابقه مع المدارس التانية، فاحنا متمرنين كويس قوي على اللي احنا هنعمله. جت المدرسه الصبح قبل الحفله قررت ان هي تخلي حد يعزف سولو واحنا وراه، يعني غيرت حاجه. فانا ما لحقتش القطها، ما لحقتش احفظ الحاجه دي. فقالت اللي يغلط يكمل، يعني ما تتوتروش. فاحنا قاعدين بنعزف وهو ابتدى يعزف سولو، هو عشان هو كان ابنها، فهي راحت عامله له كده الصبح. واسطة. هي المحسوبيه هي اللي عملت وغيرت الصبح على الهوا. المهم فانا كملت. احنا المفروض ما نكملش، احنا ورا، هو هيبقى سولو. فالبنت اللي جنبي تعمل لي كده، اللي هو يعني اسكتي. بصيت لها كده قلت لها اللي غلط يكمل. فضلت مكمله. ودي كانت نهايتي مع فريق المزيكا. ده بجد. اللذيذ ان في قصه، نهايتي مع الرسم، نهايتي مع المزيكا، غالبا في نهايتي مع الرياضه. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. طب انا احكي لكم حكايه. وانا في المدرسه، قربي بس المايك عشان الحكايه بقى ايه. ده بجد بقى يا جماعه والله، برضه زي حكايه المزيكا. يوم اعترافات انا اقول لكم ياسمين. كل الحاجات اللي فشلت، اللي انا فشلت فيها وانا صغيره. كنت في فريق الرياضه تمام برضه. طبعا. ده المدرسه دي على فكره، انت باباكي كان صاحب المدرسه؟ لا بس انا كنت عايزه اعمل كل حاجه صح. انت عندك حق. فدخلت فريق الهاندبول. ايه ده؟ كنت شاطره. ايه ده؟ على فكره كومن جدا. كنت شاطره جدا. انا في فريق الهاندبول كنت. بس حصلت حاجه. ايه بقى؟ كل ما بقول حصلت حاجه يضحك. احنا اصلا هنعمل على فكره ريل كله حصلت حاجه. مسابقه بين المدارس برضه. وبعدين احنا كنا بنتمرن لوحدنا طول الوقت، ما كناش بنتمرن مع فرق تانية. فلما مسابقه المدارس حصلت، في الشوط الثاني بيغيروا، يعني الجون ده بيجي هنا وده طبيعي. انا فضلت واقفه بقى. انا ما ما كنتش تهزريش. اعرف. جبتي جون في نفسك؟ لا ما تهزريش، ما افتكرتيش الجون طيب؟ طب لحظه يعني شفتها وكانت وانت بتعمل لي كده. بتشوفي عمالة فكرة تعمل لي بتهزر كده. معاكي. انا ما اعرفش شايفاها بتعمل صاحبتك؟ كده. شفتها. ما هي دي المشكله، انا مش عارفه ليه ده حصل. هي كانت واقفه تعمل لي كده، فانا كنت فاكراها عايزه تصد الكوره. يا جماعه انا بتكلم جد والله. وكل ندم. انا مش قادر ما استوعب توقعتهاش بصراحة. القصه. والله اصل في فرق ان انت بتلعبي في المدرسه مع صحابك في المدرسه ممكن تتلخبطي، لكن بتلعبي مدرسه تانية صح؟ فانت البنت اللي في الجون التاني مش صاحبتك اللي عماله تجيبي فيها جوان من اول الماتش، فجاه بقت صاحبتك. ما جبتش. حسيتيش؟ انا جبت جون في نفسنا، هو جون واحد. هو الوحيد اللي جبتيه في صاحبتك. ايوه جبته فينا. بس نرجع بقى تاني ان انت كنت كويسه قوي في الهاندبول. ها؟ طول ما احنا بس بنلعب، مش عارفه بس طول ما احنا نغير بنلعب بس. اقول لك انا كنت كويسه فاكرة قوي ان هي كويسه طول ما احنا لا طول ما احنا بنلعب لوحدنا. يعني احنا مع بعض. مش مع جون فريق. مشترك وبتاع. مش مع فريق تاني. طيب انت يعني فكل الحاجات تقريبا النهايات كانت مؤلمه مأساويه. مالكيش في مش الرياضه؟ عارفه ليه. مالكيش في يعني بتحب الرياضه بس ما ظبطتش معاكي. ما هي دي يعني توفيق بقى من عند ربنا. الغنى حصل كده برضه. الغنى بشرب والرقص. الرقص كويس، ما حصلش فيه مصايب لحد دلوقتي الحمد لله. ما حصلش حاجه والله. بترقصي ايه بقى؟ بلدي. انا اصلا كنت في فريق البلدي. اللي هي دي بتبقى وراثه غالبا. اتمرنتي يعني رقص بلدي؟ والله بجد والله العظيم. كان عندي فيلم هعمل فيه دور، فكان لازم اتمرن. كنت حباه قوي يعني، فاتمرنت شويه. قد ايه بقى؟ بس ما عملتش الفيلم. الفيلم ما اتعملش. حلو، بس طلعتي على قلب التمرين.
ما عندهاش انتوا ولا قصه انتوا كامله حاسين يا جماعه في حاجه منحوسه يمكن؟ ولا قصه كامله. طب اعمل ايه؟ الفيلم ما اتعملش. يعني والفيلم اللي هي ما بتغنيش غنت فيه فاهم، والفيلم اللي كانت بترقص له برقصه عشان كده حلو غالبا وما هي طلعش. لما بيبقى عندها الاوبشن ان خلاص حاجه هتخلص بتفرض ان انا هعمل بقى كده يا بس جماعه. بحب اتعلم كل حاجه. يعني انا دلوقتي لما كنت بعمل شيخ جاكسون انا اتعلمت الجيتار بجد، هاني قاعد يعلمني. فبحب يعني عندي ثبات انفعالي. ان انا يعني عايزه اعمل راقصه كل حاجة. مغنيه لاعبه جيتار وبيانو واكورديون المراحل دي رياضيه. بس دي مراحل في حياتي، مراحل ما بتكملش. التمثيل بقى هو اللي كمل. حلو. ما انت بتفضل تدور على نفسك لحد ما بتلاقيها في الاخر. بتدعبس كده لحد ما تلاقي اهي نفسها اهي. تجرب كل حاجه. طب دخلتي التمثيل ازاي؟ دي قصه نجاح بقى. دي هنبسط فيها صعود. دخلت التمثيل ازاي؟ يعني اول حاجه عملتها ولا ازاي؟ يعني انت كنت طول عمرك حلمك تطلعي ممثله ودخلتي سياحه وفنادق، ما درستش تمثيل طبعا دي حاجه طبيعيه جدا. وبعدين بقيتي ممثله ازاي بقى؟ عشان دي حاجات مهمه. ايوه. خدتي وضع المهمه. اتفضلي معايا. ابتديت الاول اعمل، يعني عرفت ان ممكن اعمل موديلنج ودي اسهل حاجه. اوكي. فابتديت كده. بالذات انك ما بتتخانقي. بتتخنش بالظبط. انه موديلنج ببلاش ده اسهل حاجه في الدنيا. فابتديت كده. وبعدين مش عايزه افضل موديل، يعني انا عايزه امثل، انا مش عايزه ابقى موديل. فعرفت عن الورك شوبس وان انا ممكن اروح اخد كورسز ورش التمثيل. ابتديت بقى اروح ورش تمثيل. اكشلي رحت ورشه واحده بس، مش ورش كتير. يعني انا كنت مستنيها. حاسسها مستني. انت دايما بتبتدي الحاجه بحاجه واسعه قوي وكبيره وبعدين بترجعي يعني وده كويس ان انت حقانيه وبتقولي الحق، بتقولي الصدق. انت بتوسعيها قوي، اللي هو مثلا انا عمت من هنا لليبيا، هو بصراحه انا بلبط على الشط وانا ولقيت العالم. يعني ما هو يا جماعه هي موهبه برضو. انا كنت بس محتاجه اعرف التولز بتاعتي، اعرف استعمل صوتي، اعرف امتى اعيط لما بقى عندي مشهد دراما. ما كنتش عارفه. انا كنت عارفه ان انا حابه التمثيل بس مش عارفه ان انا ممثله، فخايفه ابقى مش موهوبه. يعني زي ما كنت عايزه اغني وانا المفروض اشرب ينسون، مش هغني. هو بس الورك شوب يعني ورشه التمثيل خلتني اعرف انا فين نقط القوه بتاعتي، وايه اللي انا مفروض اشتغل عليه، وايه المفروض الغلط اللي انا اظبطه. يعني انا كان عندي مشكله في الكلام. الكلام ما كانش الاكسنت بتاعتي ما كانتش مصريه قوي مظبوطه. اوكي. كان إيه؟ على كويتيه يعني؟ لا مش على كويتيه، علشان انا يعني دارسه لغه عربيه كويس. فانا عندي الحروف ومخارج الالفاظ كانت اقوى. انت فاهم قصدي؟ يعني الشين، القاف، اتقل بالظبط. يعني وانا بعمل انا شهيره، انا الخائن، انا ما بعرفش الخائن دي بالظبط. فكان عندي مشهد بقول فيه اسم الروايه مش عارفه اقولها، انا الخاين. يعني قعدت اتلخبط. فكان عندي حاجه كده، بس رحت اشتغلت عليها مع استاذه ايمان يونس. فاشتغلت معاها على ان انا مخارج الالفاظ تبقى اخف. هي مظبوطه بس تبقى اخف، يعني تبقى عاميه اكتر مما هي فصحى. بس انت عارفه موضوع الورك شوبس ده، ورش التمثيل. انا لما كنت بعمل اول ما حاجه ابتديت اعمل، عملت اكس فاكتور برنامج وكنت مذيع اكس فاكتور وكده. وبعدين جالي اول عرض ان انا اعمل مسلسل، كان مع سيرين عبد النور اللي هو لعبه الموت. ده مسلسل اعمله في حياتي ورفضته بتاع 7 مرات. وبعد كده كلمني استاذ محمد امين فقال لي هتعمله، قلت له حاضر. فعملته وبعدين حسيت ان انا مش واثق من نفسي، فروحت ورشه. فالورشه دي هي اللي خلتني اقرر انا همثل ولا لا. لان انت بتروح الورشه حتى لو انت بتحب التمثيل، انت ممكن تطلع ما بتعرفش اصلا. ممكن انت فاكر ان انت بتحب، بس انت من كتر ما بتحبه انت شايف انت ممكن، بس بدل ما تطلع وتتفضح بقى على الكاميرا بالزبط. بتروح تتعلم، ومن التعليم بتشوف اذا انت اصلا تقدر ولا لا. وفي ناس كتيره قوي على فكره بيبقوا
هيموتوا ويمثلوا عندهم وسايط يعني اللي هو لو عايز يطلع هيطلع، يروح الورشه يخلص الورشه يقول لك this is not for me، ده التمثيل مش بتاعي. فيشتغل بقى ورا الكاميرا، يشتغل برودكشن، يشتغل اخراج، ممكن اي، فاهم قصدي؟ ممكن حد بيبقى معجب جدا بالفكره بتاعت التمثيل، بس لما يخش فعلا فيها يكتشف انها مش موهوب، بتبقى مش عنده يعني الحته مش عنده، او مش كاريزماتيك انف، مش عارف ايه مش عارفه، او هو مش انا واخده الموضوع من حته تانية. يعني انا بحس ان انا بعيش شخصيات تانية طول الوقت، وبقدر اقول اللي انا عايزاه من غير ما الناس تعرف ان ده انا اللي بقوله. بيبقوا شايفين ان الكاركتر هي اللي بتقول. ما هي دي ألذ حاجه بقى في الدنيا. انا عندي الموضوع كده، ان انت ليكي الحق بعقد ممضي ان انت تعيشي حياه واحد تاني، حياه واحده تانية مش بتاعتك. بالظبط. تطلعي حراميه، تطلعي ملكه، تطلعي اي حاجه في الدنيا وتعيشها، بتقعد تعيشها على مدى التصوير. ومحدش يقدر يقول لك حاجه، محدش يقدر يقول لي حاجه. ما ينفعش بوليس يقبض عليكي يعني، لانه مش انا، دي الشخصيه. حلوه طبعا، هي حلوه طبعا، زي شباك منفذ كده بتطلع تشم فيه هوا وترجع تاني. لا حلوه طبعا. طب نخش في دخلتي الورك شوبس وبعد كده قالت لي الاكتنج كوتش بتاعتي، قالت لي انت كويسه. فقلت لها عرفتي منين؟ قالت لي انا بقول لك انت كويسه. ادتني يعني، هي ادتني ثقه في نفسي. اوكي. وخلتني اتاكد انه انا لا، مش بيتهيألي، مش موهومه يعني. وده خلاني لما بروح اوديشن كنت ببقى مش خايفه، اللي هو لو ما خدونيش ايه المشكله؟ انا كويسه برضو، بس انا مش مناسبه ليهم دلوقتي، هبقى مناسبه لحد تاني بعدين. ولقيت نفسي ان انا لما بشتغل انا فعلا مش شايفه الناس. انت عارف طبعا. انت عملتي اوديشنز عشان تخشي اول عمل؟ طبعا. مش واسطه؟ لا واسطه ايه؟ عملتي اوديشن فعلا؟ كنت بعمل اوديشنز طول الوقت. طول الوقت كنت بعمل اوديشنز. جات لك من الورك شوبس؟ بحس ان مصر ما فيهاش اوديشنز كتير اصلا. لا يعني الوقت اللي انا ابتديت فيه كان بيبقى فيه اوديشنز. يعني انا حتى فتاة المصنع انا رحت عملت اوديشن. اوكي. من غير ما المخرج يطلب مني. انا رحت انا لوحدي. انا عرفت ان هو بيعمل فيلم، فرحت عملت اوديشن لان عرفت ان هو بيعمل اوديشن عشان الفيلم فيه بنات كتير. اوكي. فرحت عملت اوديشن. هو لما شاف الاوديشن بتاعي هو قال لي الكلام ده بعد كده. استغرب ان انا رحت، لان انا كنت شغاله يعني بقالي كذا سنه. ما هي دي الفكره، ان في مصر انت بعد ما اسمك بيتعرف نوعا ما بيبتدي يا اما يترشح لك حاجات على طول، يا اما يتكتب لك. لو انت بقى واصل لمرحله كبيره في ناس بتكتب لها ايوه أدوار. بس دول نجوم. ما انا هو ده اللي بقوله. كنت لسه ببتدي. انا يمكن عشان كنت في اكس فاكتور، فكانوا عايزين الشخص ده يطلع في لعبه الموت، فما عملتش اوديشن. بس عملت اوديشنز في امريكا كتير لحد دلوقتي الحمد لله. من 100 مفيش غير واحد اتقبل يعني، الحمد لله. الحمد لله يعني. حاجه يعني مشجعه جدا، حاجه كلنا نتشرف بيها. ايوه كلنا، مش انت لوحدك. وبعدين ابتديتي بقى عملتي اوديشن واتقبلتي، وابتديتي الرحله الفنيه اللي كلنا بنتفرج عليها ومبسوطين بيها. بالذات في البلدجي، في بنت البلد. اموت عنها. واضح ان انت تموت انت فعلا. انا باين قوي، ما بقاش فيه دلوقتي، ما بقيتش اعمل دلوقتي اوديشنز. مفيش حاجه. طب بلدي قريب؟ ده فيه رمضان. ابسط يا عم، ابسط. رمضان الجاي بجد والله. هتطلعي ايه بقى؟ هطلع بنت شعبيه برضو، بس مش عايزه بقى احرق. لا ما تحرقيش يعني. لا هي بنت شعبيه من الحاره. اوكي. بنت بلد اصيله. بس مختلفه عن اللي انا عملته قبل كده. اوكي تمام. انف مش تصريح. لا حصري. لا عشان انا متفهم كده، لان بتقعد يسالك يا عم، ما انا ماضي عقد ومش عايز احكي عشان تبقى مفاجاه، وعشان انا عايزه تبقى مفاجاه احلى. طب ما تيجي نخش في حته جد شويه. ايه الحته بقى اللي هي الناس ما شافوهاش يمكن في ياسمين قبل كده؟ اخش انا؟ لا انا عارف انا هخش على ايه. جاهزه؟ قول كده عشان انت خوفتني. عايزين الناس تستفيد من تجربتك الحياتيه، تمام؟ واسالك عن حقوق المراه وانتي في مصر وكل الكلام ده، مع الحياه الزوجيه كخبره، كالكولكشن ده يعني.
لو مش عايزه تتكلمي عن الموضوع. لا هو انت يعني السؤال اللي هو اتكلمي عن تجربتك الحياتيه. وللاسف الناس ما بتحبش تسمع تجارب حياتيه. يعني انا سالت قبل كده في تويتر على تويتر، هل تحبوا ان انتوا تسمعوا تجارب الناس والحاجات اللي عدوا بيها في حياتهم قبل كده، سواء عائليه او عاطفيه او اجتماعيه او قالوا لا. معظم الإجابات كلها كانت لا. الناس شايفين إن ده نوع من أنواع إن أنت بتعمل فضايح أو بتتكلم في أسرار بيتك، أو بيكون ربنا سترك وأنت بتفضح نفسك. مش شايفينها بالمعنى اللي المفروض، المعنى الحقيقي بجد اللي المفروض هم يشوفوه. إن أنا لما أحكي لك تجربتي أنت ممكن تستفيد من ده، تتعلم منها. احنا انسانيا مرتبطين ببعض، كلنا بنكمل بعض. انت ممكن ما تكونش عديت باللي انا عديت بيه، بس لما انا احكي لك في يوم من الايام ده يفيدك. مش لازم تستنى لما انت يبقى عندك دروب. حلو ان انت يبقى عندك فكرة او يبقى عندك خبرة من حد عدى بالموضوع قبل كده. طبعا بتعيش التجربة من عين ناس حد تاني، ده انت كده واخدها من غير كل مشاكلها. هم مش عايزين. هم شايفين ان ده انت بتفضح نفسك، انت بتتكلم، بتطلع اسرار بيتك، انت شايفينها كلها من ناحية سلبية. وده مش عارفة ليه موجود في مجتمعنا احنا بس. هو بره مش كده. بره بالعكس، الناس اللي عندها تجارب مؤلمة في حياتها، اللي عنده تجربة مر بإدمان، مر بفلس، مر إن هو كان هوملس، مر إن مرضيا أيا كان مرض، مامته وباباه كان في مشاكل في البيت، وكان في أم بتضرب ابنها. الناس بتتكلم بره في كل حاجة، وده بيكبرهم أكتر في عينين الفانز لما طبعاً بيسمعوا هم عدوا بإيه طول عمرهم ودلوقتي بقوا فين، وقدروا ان هم يعدوا كل ده ويفضلوا ماسكين نفسهم وواقفين على رجليهم وبيتعلموا من قصصهم. هنا مش عايزين يسمعوا، وبيتاكدوا ان البني ادم ده حقيقي، مش بني ادم حاطط وش معين وبيتكلم. انا ما اعرفش ليه هنا معظم الناس مش عايزه تسمع للاسف. فبيخلوك تبطل تتكلم في حاجه يعني هو طبعا ما فيش حد بيجبرني ان انا امشي في طريق انا مش عايزاه، بس هم عايزينك تبقى سطحي، او حد عنده تجربه عدى فيها قبل كده وطلع يتكلم ويحكي فيها. لا، مش الناس مش عايزه. سواء بقى اي حاجه. يعني برضو لو واحده تعرضت لاغتصاب، واحده تعرضت لعنف، التعنيف، للمشاكل مع جوزها، مش عايزين يسمعوا، مش عايزين. وبيلوموا الناس بيلوموها هي، حتى لو هي ضحيه بيلوموها طول الوقت. ما انت اللي كنتي مش عايزين. هم مش عايزين يسمعوا. هم شايفين الموضوع من وجهة نظر زي ما قلت لك، انه الستر مطلوب وربنا ستر عليكي ومحدش عارف انت ليه بتطلعي تتكلمي. وده مش حقيقي. انا مش شايفه ان ده حقيقي خالص. يعني شايفه ان هو ممكن يبقى اكزامبل لكل الناس اللي ممكن تبقى في نفس الظروف يتعلموا منها طبعًا. ويتفادوا الغلطات طبعا. او على الاقل خالص انا لما اطلع احكي لك عن تجربتي، لو انت مش عارفه حقوقك ممكن تعرفيها. مثلا لو تجربه مثلا في الجواز، لو انت مش عارفه حقوقك هتعرفيها. هو في كده، في الناس بقت قاسيه قوي على بعض، بقى في قسوه، ما بقاش في رحمه، ما بقتش الناس بترحم بعض خالص، بقت قاسيه قوي على بعض. بس خلينا نغير الموضوع بقى. شفت طلعت لك سايت تاني خالص من ياسمين، دخلت في حته ديب. ده ديب يعني نقفل الموضوع ولا عايزه تقولي اي نصيحه لسيدات جمهوريه مصر العربيه؟ سيدات مصر العربية بس كل السيدات اللي هتتفرج علينا. لا، أنا بس يعني عايزة كل واحدة تبقى عارفة حقوقها كويس، تبقى عارفة حقوقها وعارفة إن هي قادرة تاخد حقوقها. أنا مش عايزة طول الوقت الناس تطلع تقول حقوق المرأة حقوق المرأة حقوق المرأة.
احنا عارفين حقوقنا بس احنا مش عارفين ناخدها. فالحاجه بتتاخد يعني لو سبتها ما حدش هيديها لك على صينيه يعني. لازم تاخد حقك. انا بتهيألي للأسف هي يعني. هي نرجع. عامة، وحتى يعني بنات وولاد كمان عامة على فكرة. هو في دايما الناس محتاجة تتعلم ان هو لازم يقف لنفسه، بالظبط. ويمكن اكتر عند البنات عشان البنات دايما بتبقى هم متعودين ان هم الحنينين، اللي مش المفروض ان تبقى هاديه ساكته. فعشان كده الموضوع بيبقى اصعب، بيبقى محتاج زقه اقوى بتهيألي. فبس لا، هي طبعا اللي انت بتقوليه ده مليون في المية. وكمان يعني الرجاله برضو المفروض يبقوا فاهمين ان هم عندهم بنات. فانت دلوقتي لو انت ضدي في حاجه في وقت من الاوقات، طب ما انت عندك بنت هتعيش ده في يوم من الايام. فانت بتفكر ازاي؟ احنا كلنا بنكمل بعض يعني. صح، هي مش كلنا حرب. بنكمل بعض فعلا. هي مش حرب. محدش ضد حد. لا، ومحدش عامة بيكتشف بيقتنع ان هو الحاجه دي ممكن تحصل له غير لما تحصل له فعلا. بالظبط. من الاخر يعني. بالظبط. ولو كلنا مع بعض هتبقى اسهل وتمشي اسرع وتبقى ألذ. ردي قفلت. وزيرة حقوق المرأة دي. طب نرجع نهزر تاني. انا بس كنت حاسس ان يعني كنت شايف في عينيكي في حاجه كده، فكنت عايزها تطلع. إيه؟ وانا مرضي خلاص يعني. الكلام اللي اتقال ده من الحق ويتاخد والقوه والكلام ده، نرجع نقفلها على هزاره. الهزاره هتبقى الشنيور الاغنيه. بجد انت بتتكلم جد؟ اقسم بالله ما ماشي من على الكنبه دي. طب ايه قبل ما أسمع أي ايه نوع حاجة. الاغنيه؟ طيب حبيبتي انا ممكن ابتدي. لا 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 ما تهزروش. لا اي حاجه كده. إن راح منك يا عين هيروح من قلبي فين. خلاص كوبليه كمان يا جماعه والله. والنبي كوبليه كمان. امبارح صوتي راح في الحفله. معلش مش حاسين. ما ده احنا بنبني لك ستيج هنا والله. ده القلب. بس انت بتضحك بتحسسها. مفيش خالص. لا كفايه احراج بقى. طب انتوا جايبيني نغني معاكي طيب؟ طب غنوا معايا. ماشي. عايزين نغني ايه؟ جورج وسوف ده شكله دي بصه جورج وسوف. اختاروا اي حاجه ينفع 3 يغنوها مع بعض. انت غني واحنا هنبقى الكورال. ما انا مصيبه غني ايه؟ اقول ايه؟ قولوا وانا اقول اي حاجه. انت قولي يا صحبجيه واحنا نقول لك يا صحبجيه. يا لالي يعني شويه. يا لالي حبه على عيني على عيني على ترى. حبيبي قال جاي ولا جاش. حبيبي قال. انا مش حافظ بعد كده. قول اللي انا بقوله. قول وراه. هي الاغنيه دي ميزتها ان انت بتقول وراه. بس انا هخليه يغني برضه. هي دي الفكره اصلا ان كلنا. قول ورايا. قول. كفايه كده يا جماعه. ماشي. طب شوطين هاند بول طيب قبل ما يا جماعه بس هاتوا لي كوره طيب. بصي بجد نورتينا النهارده. طيب دلوقتي في بقى المفاجاه الاسبوعيه بتاعتنا، ان احنا في سيزون 2 جايبين تي شيرتس. تمام. انا كسبت تي شيرت. انت كسبتي تي شيرت، وحد من اللي بيحبوكي هيكسب تي شيرت. واللي من اللي بيحبوكي اللي هم معرفش ايه اللعبه اللي هنلعبها، بس على السوشيال ميديا هنظبط حاجه، واللي هيكسبها هيكسب تي شيرت عليها امضتك التي لا تقدر بثمن. انا بقول لكم مش عايزين بقى نلاقي التيشيرتات دي على اي باي بقى والحاجات دي. امازون بقى حلوه قوي. اختاري واحده ليكي وواحده هتمضي عليها. انا هاخد البيضه. ماشي. امضي على بتاعتي برضو لنفسي؟ لا امضي على بتاعتك بقى. ممكن ترسمي فيها في البيت. الرسم تبصي على حد جنبك تقومي رسمه سليم يكتب عليها اسمه تاني كده. امارس هوايتي في البيت على التيشيرت. شفت الحركه حلوه؟ حلوه قوي. ياسمين. مفيش ان. ياسمين. لا هي الان دي اللي في الاخر بتبقى كده. هي رايحه انا لازم اصلا لو ما هزرتش او ما غلستش ما بقاش انا. ياسمين ثانك يو سو ماتش.
طب انا ما كسبتش حاجه غير نجهز عشان التيشيرت. التيشيرت دي يعني. ماشي. حلو وكسبتي برضه. محبه الناس، وان الناس عرفوا ان انت انت عارف ان اكتر دي من جميله. احلى حاجه في شغلانتنا، لما محبه بجد الناس. لما بجد بتقابل ناس بتحبك بجد، مش الناس المزيفه اللي بتخش على السوشيال ميديا تقول كلام وانت عمرك ما بتشوفهم. لا، الناس الحقيقيين اللي بتقابلهم في الشارع بيقابلوكي ويقابلوك ويبقوا ويقولوا حابينك. كلمه حلوه. بالظبط. دي بمليون جنيه طبعاً. احلى حاجه بالدنيا ده كلها. بجد حقيقي. ان انت يبقى مودك وحش وتقابل حد يقول لك كلمه حلوه، دي بالدنيا، دي احلى حاجه في شغلانتنا. ترو. بنحبكم يا جماعه، بنحبكم قوي، جداً. بنحبكم جدا. لكل الكاميرات بنحبكم. يلا نبلبط بقى. يلا بقى. احنا يلا. في الساحل. اللي معانا اللي واقف تمام. ثانك يو. فين بقى؟ احنا في المكتب معايا. الحاجات هتبقى هتخبط